ايوه يا بنتي. إيه بقول لك ايه، انا خلاص الفلوس خدتها اهي معايا اهي، ورايح اسلمها للمستشفى عشان ربنا يسهل واعمل العمليه دي بقى. ايه ما تجيش؟ لا لسه ما يحددوا لي بقى، بس ادفع الفلوس الاول. ما تجيش، هتيجي ليه؟ انا هسلم الفلوس بس وهيحددوا لي بقى بميعاد. اصبروا عليا بس. ماشي، يلا ربنا يسهل. هات التليفون لو عايزه تعالى. لا هات يا ابني التليفون، يا ابني التليفون ده انا بكلم بنتي لسه. لا لا، خد يا ابني، خد يا ابني التليفون، يا ابني خد يا ابني التليفون، انا مش قادر اجري، حرام عليك يا غلا. سلام انت بقى حجوك. رزقت قوي كده. خد خد يا ابني. يا ابنك لله، حرام عليكم. خد يا غلا. خد يا حاج التليفون، وانا كنت بهزر معاك. حرام عليك، هزار ايه يا ابني كده؟ انت تعبان. قلت انكشك يا حاج، الف سلامه، انت لسه بطل وبصحتك. انا تعبان، تعبان يا ابني، حرام عليك. يلا عايز حاجه؟ لا سلام. الشنطه، الشنطه اللي فيها الفلوس. يا ابو الصحاب، يا ابو حميد، يلا طلع بقى، خلينا ايه نخلص من المصلحه دي ونقسم كده عشان كل واحد يشوف مصلحته. طب مش وقته يا احمد، اركب بس نقسم في يا مكان عم تاني. هو ده وقت، انجز يلا. هوبا ايوه كده، هات هات، هو ده الكلام. هو جاي من البنك ولا ايه؟ يا عم الفلوس ريحتها حلوه قوي وجت في وقتها. امسك بقى يا زميلي كده، ايه ده؟ انت الرزمتين دول وانا الرزمتين دول، وبعد كده بقى نكن شويه لحد ما نشوف مصلحه غيرها. ايه ده؟ ايه يا عم مالك؟ ده اشاعات وتحاليل. وايه ده؟ ده الراجل ده شكله عنده ضيق تنفس يا احمد. دي بخاخه واشاعات وتحاليل، احنا مالنا؟ ما هو فعلا حتى ساعه كان بيجري ورايا عشان التليفون، لقيته قاعد على جنب كده ومش مش قادر ياخد نفسه. بس بيني وبينك مصلحه، عشان لا يعرف يجري ورانا ولا يعرف يتحرك. يا عم يلا. مصلحتي يا احمد، الراجل ده شكله تعبان، شكله جراح يعمل عمليه ولا حاجه. لا بقول لك ايه، فكك، احنا مالنا؟ احنا اهم حاجه عندنا المصلحه والمصلحه معانا. لا يا احمد، كله الا الراجل ده، ولازم نرجع له حاجته. لا هات حقي، وانت حقك روح رجعه له وقول له انك انت بتساعده. لا يا احمد، الفلوس دي هترجع للحاج. يعني ايه دلوقتي يعني؟ حالا. مفيش حاجه هترجع يا عم، انت بقول لك ايه، هات، احنا ما صدقنا. بص بقى يا احمد، من هنا ورايح انت من طريق وانا من طريق. هي يلا بقت انت كده يعني؟ طب يا حبيبي ماشي، انا هعدي لك المصلحه دي، روح رجعها، بس يبقى وريني بعد كده بقى تعيش ازاي ولا تاكل منين، عشان مش عايزك تشتغل معايا تاني اصلا. اللي عندك اعمله. اللي عندي اعمله؟ انت عيل واطي يالا وندل. انت بخير يا حاج؟ امسك يا حاج الشنطه اهي، انا لقيتها. ربنا يبارك لك يا ابني. بقول لك يا حاج، امال انت رايح فين؟ ابدا يا ابني، كتر خيرك، كتر خيرك، قوم متشكرين. معايا، انت رايح فين؟ ما متشكرين يا قلتليش. ابني. انت لقيت الشنطه دي هناك؟ لقيتها قدام. طب يا ابني كانت انت رايح فين يا حاج؟ انا كنت رايح كنت رايح المستشفى اودي الفلوس عشان اعمل عمليه. اركب معايا اوصلك. يا ابني مش عايز اتعبك. لا ولا يهمك، لا. على مهلك. لا يا ابني مش عايز اتعبك. تمام يا حاج؟ تمام. ادعي انا لابوكي ربنا يسهل له طريقه يا بنتي ويخلص ده على خير. ان شاء الله يا ماما، هيقوم منها بالسلامه. انا قلقانه عليه قوي يا نو. متقلقيش يا ماما، هو رايح يحجز بس النهارده، ان شاء الله يوم العمليه هنكون معاه. ربنا يستر يا بنتي. يا رب. بيتك ده يا حاج؟ ايوه يا ابني. طب على مهلك، استاذن انا بقى. لا يا حبيبي تعال، انا عايز
لا يا حاج. انا عايزك تعالى، مش معقول انت وصلتني وديتني المستشفى وخلصنا اللي ورانا وانقذتني، مش معقول يعني. تعالى اعمل معاك الواجب. اللي ماشي قول يا لي، عم. اللي قول لي، انت اتجوزت؟ لا يا عم لسه. انت اسمك ايه؟ اسمي احمد. عشت الاسامي يا الله احمد. يخليك. كل اللي اسمهم احمد باين عليهم كده تسلم. طيبين الله يخليك. وملتزمين. ربنا يكرمك. تعالى تعالى تعالى، ربنا يديك الصحة ويبارك لك يا حبيبي. تعال اتفضل اتفضل. تعالى يا ابني اتفضل. خش يا حبيبي اقعد، اتفضل انا اهو. اقعد، استناني دقيقة وجاي لك اهو. اقعد ماشي يا عم اتفضل. اقعد. الحمد لله على السلامة يا بابا. الله يسلمكم. الحمد لله على السلامه يا حاج. الحمد لله. اقعد يا اخويا ريح. عملت ايه؟ طمني. الحمد لله يا بنتي، خدوا الفلوس وحجزوا لي. الحمد لله يا رب. الحمد قلت لله. ان لك شاء يا الله ماما. تعدي على خير، ما تقلقش. بإذن الله. نو يا بنتي، خير يا بابا. بقول لك ايه، نعم. قدام امك انا هحكي الحكايه. انا كان بيجي لي رؤيه كده، بشوفك في المنام ان في عريس بيجي لك، ما شاء الله تبارك الله، عارفه اخلاق ايه ومبادئ وقيم وحاجه. مش كنت بشوف في المنام كده، بس الظاهر ان ربنا حقق لي الامنيه ديت والرؤيه ديت النهارده. بجد؟ ازاي يا بابا؟ انا جبت العريس وقاعد بره. ايه اللي حصل؟ انت تعرفه منين ده؟ عريس مين اللي قاعد بره يا بابا؟ انت عارفين ده عمل ايه؟ عمل ايه؟ ده انقذني من الموت ومن الحراميه. يو اسكتي، ده ازاي؟ التليفون كان هيتسرق والفلوس كانت هتروح. الله، لا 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 لا، كل ده حصل لك؟ هو اللي ردي لي ده كله، وخدني كمان معاه مكنه وداني المستشفى بعد ما كنت خلاص مش قادر القط نفسي. بعد الشر عليك. وداني وحجزنا وكله، وجبته بره كان عايز يمشي، قلت له لا تعالى بقى خش اقعد بقى اما اعمل معاك الواجب. قال لي انت متجوز ولا ايه؟ قال لي لا يا حاج والله لسه ما اتجوزتش. شكله بالاصول يا بنتي يا رب. وبعدين ايه ده ملتزم وملتحي وحاجه بقى يعني. بصي ما شاء الله ما شاء الله. دي هو ده من نصيبك. اقعدي يا نهى يا بنتي. اقعد يا حاج. تعالي. ده الشاب اسمه احمد، ده اللي يعني اللي انا حكيت لكم عليه. والله يا ابني كتر الف خيرك على اللي انت عملته. عليا يا امي، بس لو اي حد مكاني كان هيعمل كده. لا طبعا مش كل الناس بتعمل كده. الحاج حكى لنا انك انت انقذته الحمد لله وكان نفسه هينقطع ورجعت له الشنطه. زي والدي يا امي. كتر الف خيرك يا ابني. وعنده امانه بقى يا حاجه ما تتوصفش. لو واحد تاني كان طمع في الفلوس وخد كل حاجه مني وبالسلامه ومشي. ربنا يزيدك يا ابني من نعيمه يا رب. اسمع يا ابني، خليك. اتفضل يا عم. الخير اللي انت عملته هيقعد لك، وانا ما عنديش صبيان شباب يعني، ما عنديش الا بنتي نهى دي بس. فانا ايه رايك هجوزك نهى بنتي بحيث ان انت مش متجوز. يا عم ما انت عارف الظروف اللي انا حكيت لك عليها. يا ابني احنا وبعدين بنشتري يا عم الراجل. انت بتتريق عليا. هتريق عليك ليه يا ابني؟ هقول لك على حاجه، ظروف ايه؟ اللي انت قادر عليه تجيبه، واللي ما تقدرش عليه ما تجيبوش. بجد يا عمي؟ انا بقول لك ان شاء الله هتاخدها على حصيره. المهم ان انا هبقى مطمن ان بنتي مع امين بص هيحميها، حافظ عليها طبعا. هيحافظ عليها طبعا طبعا. لا يا عم احنا ما حلتناش انا غيرها. حطها في عينيا. يعني خلاص خلاص يا عم. وعد خلاص. يا وعد يا نهى عم. ايه رايك يا ايه رايك يا نهى؟